وهو لأنه بس بده يعيش عائلته حيضطر ياخذ هالمصريات. J'ai eu le temps de réfléchir sur la condition humaine. بتعرفي شو أنا خايفان منه؟ خايفان إنه هذا الشخص المعتر اللي ما معه ياكل، خايفان إنه الأحزاب تجي لعنده تستغل هيدي الفرصة، تشوفه he is in a very difficult situation، تعطيه مصاري، تجرب تشتريه، وهو لأنه بس بده يعيش عائلته حيضطر ياخذ هالمصريات كرمال يهتم بعائلته، و he will be indebted in them. بيفكر إنه ساعدوه وبيرجع بيصوت لهم. ايه ما هيك، ما عشو متكلين هن؟ عارفين كثير منيح، ما اللعبة ذاتها صار لها 30 سنة. ايه. بزفتوا لك الطريق قدام 7 مرات. بيتك. ايه ليقولوا لك شوف زبطت لك البيت هيك صوت لي. اذا في وحده، انا بعرف مرة سالناها مرة بطرابلس، طب ليه كل مرة عم بتصوتي لذات الاشخاص وشايفه كثير منيح انه فاشلين؟ قالت لنا طيب انا توفى جوزي، ما كان عندي، ما كان معي مصاري لادفع الدفن، لانه كمان هون اذا بدك تدفن حدا بدك تبيع كلوه لتقدر. اجا هيدا الزلمة النايب دفع على الدفن. إيه طبيعي بعدين صوت له لتقول له thank you وتشكره هيك. ما هن متكلين على هيك، مش هيك ساكتين ولابدين. هلا عارفين اللعبة قد ما وسخة مبينة انه يعني ما بعرف كيف بقولها بالعربي، en français on dit on n'est pas dupe، انه خلص حاج تستلمونا، عارفين كثير منيح شو اللعبة. بس المشكلة هلا عم بيلعبوا على الضعف، ايه، و desperation تبع الناس والجوع. شيء يعني كتر الحمد لله نحن منا جوعانين، بس الجوع بخليك توصل انه لمرحلة بحياتك انه رح تقبل شو ما كان.